مرحبا بكم، معكم مجددا احمد قدور en direct من سيدني من l'équipe ال MSP Social Media Team. مجددا. مجددا كريم بن عمر، typiquement كريم بن عمر. donc معي سي رياض ربانه، l'un des juges اللي السنة الثانية على التوالي يكون موجود في ال finale نتاع les Imagicup. عملناه كان في نيويورك وسناء في سيدني، ومعي كريم بن عمر من Express FM من غير ما نقدمه. donc كريم بن عمر، سي رياض ربانه، مرحبا بك. وبيك احمد. Bah, c'est un plaisir de t'avoir ici معنا. Merci. Donc, d'avoir كريم معنا زاد. Donc pour la deuxième année في l'Imagicup en tant que juge، كيفاش les projets ريتهم؟ حكينا على شنو على ال niveau نتاع les projets، واحنا surtout توانسة فين من الشيء هذا الكل؟ والله كي باش نحكي لك على les projets، ثم من النوعيات الكل، d'accord؟ وحتى كي تقارنهم بالسنة الفارطه تشوف اللي الطراز معناها la qualité زاد عليه السنه. معناها توا كنا نشوفوا في projet نتاع تايوان، المشروع اللي عملوه معناها شيء c'est impressionnant ce qu'ils ont réussi à faire. من بعد كي تسال كيفاه تشوف معناها قد ياخذ لهم وقت باش عملوا المشروع هذاك، خاطر انا في بالي مركز شهرين 3 شهور عملوا المشروع نتاعهم، لا، 6 سنين، وهما بداوا لهم 6 سنين يخموا فيه، وبداوا معناها يعملوا في المشروع نتاعهم 3 سنين التالي، معناها 3 سنوات، ومازالوا توا يلوجوا في كيف يلموا الفلوس باش يبداو البيعان نتاع المشروع هذا. donc ما ماهمش يحكيو على مجرد فكره، donc c'est un projet موجود بالحق. لا، projet موجود فيه déjà ثلاثه، عملوا ثلاثه، لا، trois brevets، ils ont déjà fait trois brevets، عملوا même un brevet international واحد اخر رابع في امريكا. معناها قاعدين يحميوا في الفكرة نتاعهم de manière complète، وتوا يلموا في الفلوس. une fois حماوا المشروع نتاعهم مليح، حاولوا يلموا في الفلوس باش باش يبداو production. باش يبداو ال production وال vente. donc انت يحكيوا في معناها كي تشوفهم معناها قد حاجتهم فلوس، c'est des sommes énormes. معناها يحكي لك اذا باش يبدا يبيع في تايوان بركة 3 مليار de 3 اي 3 millions de dollars لازم باش يبداو، واذا باش يتاكيو اربع ولا خمسة بلدان يحب لهم 6 millions de dollars. donc انت سي رياض كانت عندك فكره معناتها كبيرة شوية على ال niveau نتاع المشاركات تاع الدول الكل. احنا في تونس شنو ينقصنا؟ وكانت تعطينا فكرة c'est quoi la différence بيناتنا السنة وبينات البلدان الاخرين، من معناتها من خلال انت المشاركة نتاعك عملناه والسنة كيفاش فين حطنا احنا تونس؟ والله سؤال صعيب هذا، معناها c'est une question piège là. يظهر لي شنو اللي ينقصنا، c'est là je l'ai dit معناها tout à l'heure je l'ai dit، c'est-à-dire que مشروع معناها لازم يبدا عنده، لازم il faut avoir de l'endurance. اش معناها؟ c'est pas مش تسمع بال Imagine Cup باش تتعمل العام الجاي، اي 3 شهور قبل نبدا نفكر على الفكره، وشهر قبل نبدا نعطي نبدا نخدم فيها، d'accord؟ c'est كيما تشوف معناها المشاريع اللي خلطوا لهم معناها هايلين. كي تشوف معناها la réalisation، توا انتم زاد عملتوا طلع على les démos اللي صاروا، c'est pas des projets de 3 ou 6 mois، معناها c'est مشاريع نتاع جماعة بدات تخدم فيهم depuis peut-être une année ou deux de manière peut-être indépendante من l'Imagine Cup، ومعناها كي وصلوا لل prototype فكرة رائعه، يقول لك علاش لا نشارك في l'Imagine Cup، parce que ça leur donne une étiquette quand même. l'Imagine Cup، bon، c'est un peu la coupe du monde de la technologie pour eux. Vaincre l'Imagine Cup، c'est très important pour leur étiquette. C'est quelque chose qui peut être important. C'est très important. كريم، انت زاد كنت تتبع في les projets الاخرين زاد مش من نفس الموقع نتاع سي رياض en tant que journaliste، شنو كيفاش لاحظت niveau نفس la question؟ احنا توانسة كيفاش تحطين تحطنا وشنو اللي ناقصنا بالحق باش نجموا نتعدوا au moins لل tour الثاني؟ والله يمكن ناقصين خيال، برشا خيال يظهر لي، معناتها ناقصين عزيمة وخيال. كما قال رياض، هذوما جماعة معناتها خموا المشروع نتاعهم عندهم برشا ويحاولوا باش معناتها حتى Imagine Cup او Imagine Club هذا معناتها مشروع باش يستثمروا فيه معناتها هكا ولا هكا. هذه حاجه. جماعة تايوان، نخزر مثلا فما اربع بلدان عربية معناتها تعديت الدور الثاني. المشروع تاع الاردن vraiment مشروع خارق العاده، معناتها تصور انت مخده ترقد، معناتها ترقد على المخدة هذه، والمخده هذه معناتها تفيقك بطريقة اللي معناتها يبعث لك ريحه وكل شيء. شنو الحاجة الخارقة العادة؟ اللي هي معناتها connectée التليفون نتاعك وال ordinateur نتاعك، باش اذا كان فما حريقه، فما سارق، في اي حاجة تفيقك، فهمت؟ معناتها اكثر من radio réveil. تصور انت معناتها مخده. شكون يتسأل هذه معناتها. هذه هي الخيال. هذه هي الخيال. معناتها تاخذ مثلا قطر، ثلاثه بنات اللي هما معناتها قعدوا مع بعضهم وخموا معناتها كيفاش باش يعاونوا المكفوفين، فهمت؟ معناتها يهزوا معناتها حاجة معناتها خفيفة يحوسوا بها وتمكنهم، تقول لهم معناتها اش عندهم قدامهم. هذا ناقصنا خيال. bon، بالطبيعة يمكن احنا توانسة معناتها اول حاجة عندنا مشكلة ياسر معناتها في الولاد نتاعنا، سامحني نقول الكلمه، مضروبين في رواحنا ياسر، على خاطر نقراو في مكاتب كيما في كليات، معناتها نحسبوا روحنا وصلنا، نحسبوا روحنا احنا احسن، معناتها نقولوا اللي احنا احسن informaticienات في الدنيا. لا لا، راهو فما ناس اللي قاعدة تخمم. هذا معناتها مش ماشي l'Imagine Cup باش تقابل، معناتها هذا فما 72 بلاد، فما 72 بلاد، فما كان 20 تعداو في ال social design. في ال social design يظهر ما فماش فرنسا، ما فماش برشا بلدان، معناتها روسيا ما فماش معناتها. فما بلدان des surprises كيما اوغندا ولا العمان ولا غيرها. اي voilà، فما بلدان surprises، مفاجات، كيما فما، اسمع شنو نقول لك. سامحني، راهي ماهيش مفاجات، راهو كي تجي تشوف من بعض المشاريع ماهيش مفاجات، معناتها تحسهم ثم خدمة صحيحه. نعرفش، رينا مشروع بكري نتاع البرتغال يظهر لي، هذاك ما حضرتش في المشروع نتاعهم، اما ريت démonstration بكري نتاع ال chaise roulante، معناها l'handicapé اللي يمشي ب chaise roulante، وعاملين ال chariot نتاع قضيه، فهمت؟ روبو يقعد يتبع ال chaise roulante نتاعو، يتبعو، يستعمل ال Kinect ويتبع. c'est un truc impressionnant، معناها c'est un truc qui معناها y a pas réellement de surprise، y a pas de surprise. donc فما حاجه، فما سيده حاجة اخرى اللي هي نعطي، OK، فما الخدمه، يلزم déjà فما الفكره، يعني خاطر لازم تتبع الحاجيات نتاع المسابقه. المسابقة شنو تقول لك؟ كيفاش تنجم تعاون العالم، فهمت؟ كيفاش الاعلامية تنجم تعاون الناس اللي نعطها من بولونيا. بولونيا عندهم مشروع vraiment طيارة اللي هو نعطها يمكنك باش تمشي، كي تمشي في بلاصة تقول لك البلاصة هذه نعطها فيها قنابل مدفين ولا مدفونين ولا، فهمت؟ كيما فاز القنبلة اللي لقاوها نعطها في اوتيل في سوسة مثلا، كي جاو باش يحفروا piscine هذوما، نعطها 1 mètre et demi de profondeur، معناتها يقول لك موجودة ولا ما تعداوش للدور الثاني. donc هذوما مشاريع معناتها اللي عندهم افكار، معناتها فما حاجات. bon، بعد شنو الحاجة اللي تعمل الفارق؟ un، ال communication، deux، كيفاش انت معناتها تبرهن على المشروع نتاعك وتدافع عليه، فهمت؟ ثلاثة، كيفاش تظهر ان انت معناتها عندك عزيمة وعندك حب وعندك تحب اللي معناتها بظهر روحك وتظهر معناتها المشروع نتاعك راهو احسن واحد ومعناتها ودافع ضربه، فهمت؟ donc كريم، انت الناس ما تعرفكش صحيح journaliste، ما عندك background نتاع un informaticien à la base. حاب نسالك هنا سؤال مش خطير اما سؤال normal donc. قال لك الناس ما تعرفكش، معناها يسمعوا فيك كل يوم في الراديو هكا. ما يعرفوش informaticien. ما يعرفوش اللي كريم بن عمر قبل ما يكون journaliste un informaticien، هكا ولا كريم؟ صحيح. donc حبيت انا نسالك سؤال techniquement، التوانسة اخي احنا بعاد على الاخرين ولا ال problème وين بالضبط؟ يظهر لي مانيش بعاد، مانيش مسألة تاع بعاد، اما معناتها يظهر لي احنا توانسة نستسهلوا ياسر الحاجة، يظهر لي هكا معناتها، وما معناتها à la base الفكرة، l'idée du projet معناتها ياسر on est trop technique. فهمت؟ معناتها احنا نقول كي نقول لك خدمت تليفون معناتها بال ordinateur من بعيد، هذاك باش بالظاهر معناتها اللي احنا معناتها طيارات. لا، غلط غلط، على خاطر OK، حلو ياسر الفازة نتاعك، نعرفش كيفاش عملت باش تخدم التليفون من بعيد، اما مش هذاك الفايده، مش هذاك اللي باش تمكنك باش توصل معناتها الواحد معناتها ال deuxième tour تاع الدور الثاني تاع l'Imagine Cup او في الدور النهائي ولا حتى باش تهز l'Imagine Cup، فهمت؟ كيفاش باش تعمل؟ يلزم معناتها à la base الفكره. à la base الفكره، والفكرة لازم معناتها à la base موجودة باش تعاون الاخرين، معناتها مش باش تعاون روحك، باش تعاون الاخرين. donc quelque part معناتها هذا اللي ناقصنا توانسه، وان شاء الله معناتها انا نشوف اللي معناتها مثلا تو في عملنا معناتها sélection تاع l'Imagine Cup، قداش جاو؟ معناتها 50 60 مشروع، فهمت؟ باش انا يظهر لي اللي باش معناتها نوصل يكون عندنا مشروع طيارة يتعدى juste دور ثاني هنا في l'Imagine Cup، يلزم 200 300 مشروع يتقدموا معناتها من المزربه الاولى، 500 مشروع. قداش عندنا من طالب يا اخي؟ اي، معناتها كريم لهنا il faut معناتها passer un message: ما نخافوش من التكنولوجيا، il faut oser، عندي فكرة نقدم ونمشي فيها. donc كان معنا سي رياض روبانا وكريم بن عمر من هنا من سيدني في فما ال finale تاع l'Imagine Cup. اذا كان تحبوا تاخذوا plus d'informations وتتابعونا، تفولويو الهاشتاج نتاع MSPSMT ou bien على الفيسبوك ولا على تويتر، on est partout، على اليوتيوب ولا et cetera. donc باحث قناه، ما نشكرش باحث قناه. ما يعملكش مشاكل انت؟ لا، ما عنديش باحث قناه. ناوي على برنامج حنا بقى. لا لا، ça va، c'est bon، مانيش ناوي على برنامج انا بعد. Donc كان معكم احمد قدور en direct من سيدني. يشكر بعث قناه. ويشكر بعث القناه.